مساء الخير، عاملين ايه يا شباب؟ ازيك يا اكرم؟ الحمد لله. احنا النهارده هنتكلم عن مجموعة من الكتب والروايات اللي هي آه، من الأدب الكوري، واللي تم ترجمتها مؤخرا، زي مثلا رواية النباتية، رواية الأميرة باري مولودة 1982. مم. هنشوف بقى الأعمال دي وتأثيرها وأهميتها بالنسبة للقارئ العربي، إن هو فتحت عينين جميل. القارئ العربي عن المجتمع الكوري بشكل أعمق. فهنبدأ بعمر، هيتكلم عن رواية ايه؟ هتكلم عن رواية النباتية للكاتبة هان كانج. هي الرواية واخدة جايزة المان بوكر سنة 2016. ترجمة أستاذ محمود عبد الغفار تمام. عن الحورية. الرواية بمنتهى البساطة يعني متقسمة لثلاث فصول. أول مهم. فصل بدون اسم، تاني فصل البقعة المنغولية دي زي وحمة أو حاجة زي كده، تالت فصل اسمه لهيب الأشجار. تمام. اول فصل يعني بمنتهى البساطه بيتكلم اللي هو عن البطله اللي احنا بنتكلم عنها في الروايه عامه، اللي هي النباتيه، الشخصيه النباتيه دي. تمام. بيتكلم عن بنت يعني شابه، تمام. حلم في يوم كده، حلم غريب كان مليان دم ومقزز شويه. تمام. فقررت بعد كده ان هي تبقى نباتيه، يعني ما تاكلش لحوم، ما تاكلش حاجه فيها روح يعني او كده. تمام. نباتيه بمنتهى البساطه. بس هي ما كانتش بتتبع النظام النباتي الصحي، يعني هي كانت مهمله في اكلها وحالتها الصحيه. مهم. بس فده اثر على صحتها يعني. تمام. بس وباقي الفصل بقى بنشوف تعامل والدها ووالدتها، اهلها يعني، واختها الكبيره وزوجها، تمام. مع القرار اللي هي قررته ده، ومع اللي حصل يعني ليها. حلو جدا. وده يعني كان بيبقى يعني اعتقد ان هو كان بمنتهى البساطه الكاتبه بتتكلم عن المعامله الذكوريه اللي بتواجهها النساء يعني في كوريا وكده. بالظبط. واعتقد ان يعني دي موجوده عندنا هنا، وموجوده في يعني في كل البلاد عامه يعني. تمام. الفصل الثاني كان غريب شويه عن اللي احنا كنا ماشيين بيه في الفصل الاول يعني. تمام. كان هو بيتكلم عن زوج اختها الكبيره. وكان فصل فني كده شويه، كان بيتكلم عن اهتماماته وطموحاته والحاجات الفنيه اللي هو بيعملها. مم. كان بيرسم رسومات كده، هو يعمل لها فيديوز، ونوع جديد كده من الفن انا اصلا اول مره اتعرف عليه يعني. جميل هو جدا. كان فصل جميل جدا جدا جدا، يمكن كمان كان هو وشاعري قوي، يمكن كمان كان اجمل من الفصل الاول بكتير. بس لان الفصل الاول كان اعتقد كان فيه مباشره حبتين، لكن هو ما كانش ليه علاقه بالقصه اللي انا كنت لسه مخلصها في الفصل الاول. ما كنتش عارف هو يعني طب ده ايه علاقته باللي احنا كنا بنتكلم عنه. اه. ولا لما كملنا الفصل الثالث برضو، كان بصوت اختها الكبيره. مهم. آه ما يعني كان برضو كان بتتكلم عن حاله اختها الصحيه وكده، فاللي هو كان الفصل الثاني ده ايه علاقته بالموضوع اللي احنا بنتكلم عنه. بس هو كان جميل، وانا كنت اتمنى ان انا اشوفه في قصه بره القصه دي، يعني ان انا كنت حابب ان انا اعرف الشخص ده عن الشخص ده اكتر، وعن حياته تمام. اكتر. عمل كامل. يعني عمل كامل عنه، مش مجرد فصل كده في الروايه، ومش عارف اصلا الفصل ده ايه علاقته بالروايه. هو الراجل اللي هو زوج اختها ده كان بيحبها، مم. وكان بيتكلم عنها كتير يعني كده، وكان حابب ان هو يعني ما يكملش مع اختها ويكمل معاها هي يعني. هيبقى تمام. بطل. لكن الفصل يعني اعتقد ما كانش ليه علاقة كبيرة قوي بالقصة النسوية اللي احنا كنا بنتكلم عنها يعني. تمام. اوكي. بس كده في الفصل الثالث بقى بنتكلم بصوت، او اللي بتتكلم كانت اختها الكبيرة. تمام. فوضحت ان اصلا الشابه دي او الفتاه دي كان عندها مشكله عقليه من وهي صغيره. يعني او مشكله في تصرفاتها عامه. مم. ما اعرفش المشكله دي كانت بسبب تربيتها الخاطئه، يعني تربيه والدها ووالدتها الخاطئه ليها، ايوه. ولا بسبب ولا التربيه دي هي اللي زودت المشكله عندها، يعني هي كانت مم. بدات المشكله وده اللي زودها يعني. النتيجة يعني. يا. بس وفي النهاية كان يعني البطلة دي كانت عايزة تتحول لشجرة، عايزة تبقى شجرة. أعتقد ده في رمزية لأن هي اللي هو حاجة الإنسان إن هو يتخلص من طبيعته الحيوانية وتخلص من قيود المجتمع. مم. وقيود المجتمع اللي محيطة بيه اه. وكده يعني. بس جميل جميل. جدا، جميل أوي. جميل جدا يا عمر. طب كلمنا عن الترجمة.
الدكتور محمد الترجمه غفار. الاستاذ ايه محمود رايك عبد فيه؟ الغفار، الترجمه كانت جميله جدا، كانت بسيطه وكان فيه هوامش كتير كده. هوامش يعني بتشرح حاجات من الثقافه الكوريه. فدي تمام. كانت لطيفه ان هي كمان بتزود يعني مع يعني بجانب القصه انت بتزودك معلومات عن ثقافه بلد انت ما كنتش اكيد تعرف عنها حاجه. اكيد. هل بس الترجمة مثلا ساهمت ان الرواية دي تبقى مثلا ممكن كذا كانت قارئ؟ ابسط بكتير بصراحه، يعني انا اه تقريبا حبيت الترجمه اكتر ما اه ما حبيت انا كان الروايه. جاي نفس اه الاحساس. حابب ان انا اشوف يعني انا حبيت الترجمة ترجمات جدا الاستاذ جدا محمود جدا. استاذ تانية محمود وكده. حقيقي يعني. بس كده. انا كان في حاجه خدت بالي منها يا عمر، ما اعرفش انت خدت بالك منها ولا لا في القرايه. طبعا النباتيه روايه اصوات، ففي كذا شخص، زوجة البطله والبطله وزوجها واهلها. فانا خدت بالي ان الكاتبه تعمدت ان البطله مش بتتكلم بلسانها في فصل لوحده، لكن بيتكلم عنها الناس وهي زي ما تكون صامته شويه. هل حسيت بده ولا لا؟ واذا كان ده حسيت بيه، هل ليه دلاله او تحس ازاي قريت الموقف يعني؟ هو ده حقيقي فعلا. انا يعني انا هي تقريبا البطله ما اتكلمتش تقريبا غير في الفصل الاول، يعني في الفصل الثاني والثالث اتكلمت، بس كان قليل. اكتر حاجه اتكلمتها كان في الفصل الاول، وكان بالظبط. حاجات برضو قليله. اه. كان مجرد احلام بلغه شعريه كده كانت مكتوبه، وما كانتش كفايه. يعني كنت حاسس ان انا متعطش ان انا اسمع تاني للبطله، اكتر اعرف من هي صوت. ايه اللي بيدور جواها. مش عايز اسمع من الشخص اللي هو بيتكلم عنها ده، اكتر ما انا محتاج اعرف هي ايه مشكلتها منها هي الشخص، يعني بالظبط. منها هي. بالظبط. فاعتقد ان الكاتبه يعني قصدت كانت حاجه زي قصدت ان هي تعمل كده، ان هي كانت بتشارك اللي حواليها في ان هما ما يسمعوهاش. يعني هي كمان كانت اوكي. متعمده ان هي ما تطلعش تبين صوت انها البطل. مهمشة. ايوه، ايوه عشان بالظبط. تبين لك اه اللي هي يعني قد ايه مهمشه. فانت الضيق اللي انت فيه ده، فانت فده بتترجمه بقى ان هي اصلا يعني فانت ما حسيت ان بتتكلمش. في تتكلم. حسيت ان في مثلا ان اقصاء في حاجه زي كده. في اقصاء اقصاء ليها من من الروايه. اقصاء من المجتمع الكوري تجاه كانت تقنيه حلوه في الكتابه اعتقد. التقنية رائعة جميله تستاهل جدا، جائزه البوكر طبعا. بالظبط. ده حقيقي. تستاهل حقيقي. اوكي، انا لفت نظري في كلامكم عن روايه النباتيه تعدد الاصوات اللي جوه الروايه نفسها، واكيد انا انترستد ان انا اقراها، بس حابب اتكلم عن روايه قريتها مؤخرا لنفس الكاتبه اللي هي هان كان، وهي عكس الموضوع ده. هو صوت واحد وبيلقي ملاحظاته والامور اللي يتعلق بها بالاصوات المختلفه في حياته او الشخصيات المختلفه في حياته. وهي روايه الكاتبه روايه الكتاب الابيض لهان كان برضه. عامة في الكتاب الأبيض بيتكلم عن تجربة كانت في حياة الكاتبة، وابتدت توسعها عن طريق المذكرات والكتابة والأشعار عن الموضوع ده. الكاتبة قبل ما تتولد خالص مامتها وباباها كان عندهم بنت، وللأسف هي اتولدت بدري عن ميعادها جدا، وبسبب ان مفيش مستشفى قريبة، مفيش عناية صحية، مفيش أي حاجة من الكلام ده، الطفلة ماتت بعد ساعتين. وده كان شوك كبير جدا للأم، بالذات ان بعديها بفتره كان ابن برضو توفى مبدئيا. ودي كانت حاجه مهمه جدا في حياه الكاتبه، بالرغم انها ما قابلتش الاخت دي على الاطلاق، وكان دايما عندها زي تصور ما من قصص قريتها ان كان في حد بيتصل باخواته اللي ماتوا وكانوا بيتكلموا بلغه. هي كان عندها مشكله، البنت دي ما اتعلمتش اللغه اصلا، ما اي تواصل مش هتقدر تعمله. وابتدت الفكره دي تكبر لحد ما هي كانت في مره بتكتب كتاب او بتكتب روايه، ولقيت بتكتب نفسها لا تموتي رجاء لا تموتي. مع الوقت ابتدت تفكر ان الجمله دي بالذات هي مش جمله غريبه، جمله سمعتها كتير، لحد ما وصلت ان فعلا حكايه اختها اثرت فيها جدا. الجمله دي كانت مامتها، الجمله قعدت مامتها تكررها فتره طويله لما ادركت ان في مشكله، البنت في مشكله هتحصل لها، فبقت عماله تقول لها رجاء لا تموتي بحق الرب لا تموتي. وابتدت تجمع ملاحظات او تكتب عن ذكرياتها مع الكتاب ده. التجربه دي انعكست في شكل الكتاب نفسه، اللي هو مش بشكل روايه، هو بشكل نصوص قصيره بتتنقل عن كذا موضوع، سواء موضوع الفقد، موضوع علاقتها مامتها وباباها، موضوع علاقتها باخوها، لان هي برضو اتربوا بشكل ان هم حاجه مهمه جدا لباباهم ومامتهم، اللي هم جم بعد ما في ابنه ماتت وابن مات. وفكره الحداد اللي هم اتربوا فيه، يعني هي اتكلمت كذا مره هي ما تقدرش ابوها ومامتها ما كانوش بيجبروها مثلا اسمعي الكلام، احنا كان عندنا بنت وابنه، لكن هو اتنقل لها. الكتاب كمان فيه تجربه الحزن الصادقه، لكنه بيتكلم عن بعض الحاجات التانية زي فكره التلج. يعني انا حسيت ان الكاتبه لما سافرت او الكلام ده كان ليها علاقه معينه بالتلج اللي بينزل، زي اللي هو بالذات التلج اللي بينزل اول مره.
انها كانت بتراقبه، كانت بتشوف وهو بشكله وهو بيتجه انه يسيح، وده بيعكس علاقتها بالمجتمع اللي هي اتربت فيه، اللي هو التلج، اللي هو حادثة مهمة جدا، نزول التلج لأول مرة، وهي بتفتقد حاجات كتير، منها أختها، منها اللي هي كانت على طول بتفكر هي كان هيتعاملوا مع بعض ازاي. وفي نص جميل جدا عن هي لو كان ليها أخت كبيرة، أو هي اوريدي ليها أخت كبيرة، بس لو كانت الأخت الكبيرة دي عاشت. بس ده ملوش علاقة بعنوان الكتاب، الكتاب الأبيض يعني؟ هو الكتاب الأبيض، هو فكرة الأبيض كمان ده لون ليه علاقة بالثقافة الكورية. اوكي. يعني بالرغم ان ما اتقالتش مقدمة، اتذكر اللون والابيض وعلاقته بالحداد في فصل كانت بتتكلم فيه عن علاقتها. يعني في عادة كورية، ودي اتعملت فصل عنها في الكتاب، اللي هو لو واحد هيتجوز واحدة، اخوها لما جه يتجوز، العادة في المجتمع الكوري انهم بيجيبوا البنت بتجيب هدوم جديدة لحماويها، اللي هو ابو خطيبها ومامة خطيبها، ولو ميتين بتجيب طقم وتحرقه. واتذكر ان الطقم ده كان بيبقى طقم قطني من الابيض، وبتشوفه وهو بيتحرق، وبتفكر كمان في النص ده عن الذكريات اللي هي ما عاشتهاش. الكتاب بينقسم ل3 فصول، اللي هو انا، ومن الغريب انها بتعرف نفسها عن طريق علاقتها باختها، هي بتتكلم عن اختها، شعورها دايما بالفقد والخساره سواء لحاجات كتير، بس هي ما اتكلمتش عنها. بس انا عن نفسي كقراءتي الشخصيه حسيت انها فقدت حاجات على مدار حياتها غير اختها. والجزء الاخير كل الابيض، ودي بتتكلم عن دلالات اللون الابيض في حياتها. وكتاب مليان بصور كتير جدا، وانا فعلا الكاتبه اتاثرت جدا بالكتاب ده، ومهتم ان انا اقرا كتابات تانية، وحتى كنت مهتم ان ممكن لو في فرصه تتوفر ان انا اقابلها، لحد ما قريت جمله في انترفيو هي عملته عن الكلام ده. مقابله الكتاب بتبقى عن طريق قرايه كتابهم، وهي شايفه انها قابلت الكتاب الكتير اللي هي ما قابلتهمش. واللغه فعلا شعريه جدا، يعني ممكن تبقى هي سمه من سمات اسلوب الكاتبه ديت، بالرغم ان الشعريه دي متوظفه صح، يعني مش كلام متفزلك او هي بتقول اي حاجه، لا هي لغه شعريه صادقه. ومن ناحيه تانية الترجمه كانت رائعه جدا، الهوامش كانت بس في النقطه اللي بتفيد حاجه للثقافه الكوريه، زي الاعياد المهمه اللي عندهم وليه اهميتها. وكتاب فادني ان انا اعرف عن الثقافه الكوريه، زي دور الاخت الكبيره ان هي ليها اسم كلمه خاصه معينه في اللغه ودلالتها. انا تقريبا يعني شايف ان الكتاب اصلا مش بيتكلم عن الذكرى بتاعه اختها، قد ما هو كان محاولة اللي هي ان هي تفرغ الحزن بتاعها في حاجة، او الحالة اللي هي كانت فيها لما اكتشفت ان هي جملة لا تموتي دي معلقة معاها كتير. فيعني افتكرت من الذكرى ان والدتها كانت بتقولها لاختها الصغيره، وبعد كده قعدت تتخيل لو هي كانت اختها الصغيره دي كانت كبرت وكانت بقت ليها اخت كبيره. تمام. فاعتقد ان الذكرى دي اللي هي ذكرى اختها يعني كانت مجرد بذره ان الكتاب ده او الروايه دي، انا ما اعرفش بصراحه هو تصنيفه ايه، يعني روايه ولا كتاب، لان هو اصلا كان مترشح لجائزه المان بوكر وهي تقريبا جائزه بتاعت روايات، فما معرفش هي دي رواية بس بطريقة تانية مختلفة، زي أساليب غليان وكده، اللي هي بتبقى نصوص ورا بعض، ما فيش حبكة واحدة، ما فيش قصة واحدة في الموضوع. اعتقد ان الذكرى بتاعت اختها دي كانت بذرة للموضوع، بس لان هي ما اتكلمتش تقريبا عنها كتير في خلال الكتاب كله. كان معظم الحاجات اللي بتتكلم عنها حاجات باللون الابيض، وكانت بتتكلم عنها بلغة شعرية، كانت بتحاول تعمل اقتصاد كده هو صغيرة ونصوص صغيرة يعني وأشعار وحاجات زي كده، يعني أعتقد إن ده كان عشان تنفس عن اللي جواها مش أكتر يعني. هي قالت الموضوع ده، ما أقدرش أقول يعني أنا مش متقن اللغة الكورية، بس قالت حاجة شبيهة إنها كتابتها للكتاب ده أو بشكل الكتابة ده ساعدها إنها تقدر تدرك حاجات مختلفة. وأنا حسيت، ده رأيي الشخصي، هي فكرة ذكرى أختها المتوفاة ده كانت مدخل إنها تشوف الحاجات اللي فقدتها على مدار حياتها، واللي بشكل أو آخر كانت مرتبطة باللون الأبيض. يعني لما بنشوف اللون الأبيض كنوع اللي هو بعدها عن المكان اللي اتربت فيه، التلج اللي بيسيح وهي بالنسبة للناس عادي، بنشوف برضو ساعات اللون الأبيض كلون للحداد. انت كنت اتكلمت عن فكرة إنها كانت الكتاب مش كله عن أختها. انا حسيت فكرة الكتابة عن اختها هي مدخل للحاجات الغريبة في حياتها او الحاجات اللي اثرت فيها وما ظهرتش قبل كده.
او هي مأثرة فيها. يعني حتى كانت قالت اشياء لا يمكن نسيانها ولا يمكن تجاهلها، هي بتقف في النص، حاجة مش مأثرة علينا بشكل 100%، بس ما نقدرش بسهولة ننساها. والذكرى دي ساعدتها عن اللون الابيض. يعني اللون الابيض اللي كانت لابساه البنت صغيرة ابتدى يتحول لاشياء كتيرة ليها علاقة باللون الابيض، زي الطوب اللي اتحرق لما اخوها جه يخطب، او زي التلج اللي بيسيح، او زي حاجات كتير جدا، لدرجة ان في لستة موجودة جوه الكتاب حاجات كتير ممكن مفيش اي رابط بينهم الا انها بيجمعها اللون الابيض. وكمان من جهة هي رواية او سيرة ذاتية، انا حسيت رواية او نصوص انا حسيت اللي هي سيرة ذاتية بس بشكل مختلف، اللي هي سيرة ذاتية بتحاول تأرخ بس اثر حاجات معينة على حياتها، وازاي هي اتأثرت بيها، وازاي فترة الاسئلة اللي نشأت عن علاقتها بالحاجات ديت. ده من ناحية. من ناحية تانية فكرة انا فكرتني فعلا بغاليانو زي ما انت قلت، بس الفرق بينها وبين غاليانو ان هنا في موضوع. غاليانو ممكن الكتاب الوحيد اللي كان فيه موضوع فيه اللي هو كان بيتكلم عن ناس ليها علاقة بالاحتلال الاسباني لامريكا اللاتينية، وبرضه كانت شهادات مختلفة. كل دي شهادات حد واحد. اعتقد ان دي اصلا من وظيفة من وظائف الكتابة، ان اللي هو السبب اللي خلاها تكتب الكتاب ده يعني، او اللي طلع الكتاب ده للنور، ان من وظائف الكتابة يعني ان هي بتخلي الانسان يكتشف نفسه اكتر، او لو في امر ما يعني صعب ان هو يفهمه عن نفسه، فلما بيقعد ويحاول يكتبه فمن اللاواعي بيكتب على طول يعني، فبيعرف حاجات اكتر عن نفسه، بتتعرف على ثقافات، وبتتعرف على بتتعرف على نفسك اكتر. أولا. وظيفة الأدب الحديث من ساعة النشأة بتاعته إن هو بيساوي ما بين الحكام والمحكومين، عكس الآداب السابقة في آداب العصور الوسطى، بمعنى بأن الحكام أو المحكومين ليهم سردياتهم اللي احنا من خلال الأدب الحديث ده بنستطيع ان احنا نعرفه. عكس مثلا ليالي ألف ليلة وليلة اللي كان بيتكلم عن علاقة حاكم بزوجته أو حبيبته. والرواية مولودة عام 1982 بترجمة منار الديناري، بتتكلم عن فئة المقموعات أو المهمشين في المجتمع الكوري، فئة احنا ما نعرفش عنها حاجة لكنها سمة غالبة في الأدب الكوري. ازاي أوضاع النساء في كوريا الجنوبية من خلال مراحل تاريخية مختلفة، تبدأ من الثمانينات القرن العشرين، ثم التسعينيات، ثم الألفية الجديدة، تشترك فيها النساء كلها في ان هي أوضاعهم كلها مأساوية. ومن خلال القراءة دي بنستطيع ان احنا استطيع من خلال ان انا اقرا اوضاع النساء في مصر. تبدا الروايه من زوجين بيتجوزوا وبيخلفوا. بطله الروايه كيم جي يونج بتتقمص شخصيات متنوعه، وده اللي بيلاحظوا عليها جوزها في فتره ما بعد الولاده، وبعد كده بيستغرب من اللي بيحصل لها. مش دي الزوجه اللي انا جوزتها وكانت طبيعيه، ايه اللي حصل؟ ومشاهد بتربطها مع الوليده الجديده بتاعتها من مصر الشفايف، بان هي بتجلس معاها، فده بيثير الحيره عنده. بعد كده بيوديها في عند عيلته عشان في عيد من الاعياد الكوريه الجنوبيه، وان هم بيجتمعوا اجتماع عائلي. بعد كده برضو بتتزايد حده كيم جي يونج مع في عيله الزوج، وبعد كده شخصيتها بتتقلب وعصبيه. بعد كده بنبدا من ساعه ولادتها، اتولدت سنه 1982. بتبدا الروايه بعد كده بان هي تسرد بقى مراحل كيم جي يونج هي ونساء كوريا الجنوبيه في الفتره دي. بتبدا الروايه بتاعتنا من ساعه ولاده البطله كيم جي يونج سنه 1982. بعد كده من خلال مظاهرها الاولى في فتره الطفوله بنشوف التمييز الذكوري منذ البدايات، من خلال العلاقه ما بين الاخوات الاناث والذكر اللي موجود، الطفل اللي موجود في العيله. بعد كده تتنوع الروايه بعد كده في اشكال القمع اتجاه النساء في كل المراحل، الابتداء في المراحل مثلا التعليميه المختلفه. يعني كيم جي يونج مثلا كان لها ترتيب معين في الاكل، بيتقسم الاطفال في النظام التعليمي الكوري لفئات. كانت هي مثلا رقم 30، كانوا مثلا اللي ما بياكلش الاول بيتضرب ولازم ياكل بسرعه. بعد كده التمييز اللي في ما بين برضو الذكور في المدرسه والاناث، بانه ما ينفعش مثلا ان حد يمسك الفصل من الاناث، لازم الاول الذكور هم اللي مسيطرين. ده في ذكوريه تقريبا اكتر من عندنا. ما هي الروايه بتركز على الاوضاع على الهيمنه الذكوريه في المجتمع الكوري الجنوبي، عكس الصوره اللي احنا واخدينها خالص عن كوريا الجنوبيه ان هو مجتمع تقدمي وراسمالي وفيه مساواه. لا، الروايه دي بتدحض تلك السرديه
بان هي تورينا بان النساء على طول الوقت مجموعات وباشكال متنوعه، حتى لما الحكومه عملت سياسات تقمع بيها التمييز الجنسي، فالسياسات دي ما اثرتش خالص على اي اوضاع النساء، على اوضاع النساء خالص في كوريا. فضلت الهيمنه مستمره وهي ما قلتش بل زادت، وكمان باشكال عنيفه منها التحرش. زي مثلا لما كيم جي يونج في المدرسه الاعداديه كان في طالب بيمشي وراه وبيقول لها انت بصيتي لي في الدرس، طب انت كده عايزه ايه؟ ما تيجي ما نتكلم مع بعض. ده بشكل بس هي استعجبت من الفكره دي. اعتقد اصلا عشان الحاجات دي متأصلة في الثقافة، كان صعب ان الحكومة يعني تقنعها مرة واحدة، او ان مجرد قوانين تنزل ان هي تغير ده مرة واحدة او كده. ما دي الصورة اللي احنا بينفذ القوانين، يعني لو راحت الاسم او راحت محكمة او اي فكرة حاجة. القانون يجب ان هو تنبع الاول من المجتمع مش من الحكومة، لانه حتى لو اي قانون اتاخد فالمجتمع هيرفضه. وده اللي احنا شفناه في طول الرواية، القمع مستمر، اشكال مختلفة، حتى سياسة تحديد النسل كمان ما اثرتش في اي حاجة بالنسبة لنساء كوريا. بنكمل في رواية مولودة سنة 1982 حوالين اوضاع النساء، بالتدريج بتتنوع فيها المأساة الخاصة تجاه نساء كوريا، ومش بتقف قدام حد، مش قدام مثلا فترة ابتدائية للبطلة او الثانوية او الاعدادية، لا هي بتكمل حتى فترة الزواج، بانه النساء كلهم مجموعات حتى في الزواج، حتى في الاسرة بتاعتها بتفضل الذكور، حتى الام حتى لما خلفت اول بنتين اللي هي البطلة منهم كيم جي يونج، في جدة في ام زوجها قالت لها لا انا عايزة ولد، لانه الولاد بيمثلوا لي هم الدفء، لانه الجدة ذات نفسها كان عندها 4 ولاد، وانها كانت شايفه بانه الاب عادي دوره سلبي، بس الولاد هم اللي هيساندوني، وان هو ابني ساعدني، وان هو معيشني ومأكلني وعامل لي كل حاجه. الفكرة ان الموضوع برضو منعكس في القصص الأسطورية بتاعت كوريا الجنوبية، ان في مثلا قصة كان اسمها الأميرة المهجورة. هي كانت بنت ملك، كانت بنته السبعة، هو كان عايز ذكور، اللي قبلها كلهم كانوا بنات وهي السبعة، فهو ما كانش راضي عن الموضوع وتخلى عن البنت، فهي بدأت بقى رحلتها في العالم السفلي علشان تدور على إكسير الحياة. فرواية مولودة سنة 1982 مش بتقدم لنا صورة مثالية عن مجتمع كوري متماسك أو متسامح مع سردية النسائية، لا. الكاتبة تشو نام جو عملت إن هي تبرز لنا مأساة المرأة الكورية في مراحل مختلفة وفي سنين متعددة، حتى فترة الانتقال ما بين الثروة الزراعية لغاية الثروة الصناعية والرأسمالية، برضو المجتمع فضل مستبيح المرأة. حتى كمان مثلا احنا بنشوف مواقف الرواية بتحصل زي موجودة هنا في مصر، زي مثلا واقعة التحرش في المطارات، وقعت مثلا تصوير النساء وهم بيشتغلوا ونزور الصور ليهم على مواقع إباحية وكل ده. فالنساء في الرواية دي مجموعات على طول، لكن من خلال بعض مظاهر المقاومة اللي هم بيعملوها، بس دي مظاهر بسيطة مش مظاهر مجتمعية كلها. في مثلا في مشهد بانه كان في متحرش بيقف قدام المدرسة الإعدادية بتاعت البطلة كيم جي يونج ويقعد مثلا يتحرش بالبنات. يوم لما البنات خدوا الجرأة ان هم يعملوا فعل ضد الراجل ده، إدارة المدرسة والمجتمع رفض انه البنات ياخدوا ووقفوهم وذنبوهم وخلوهم يمسحوا الحوش. عجبوا البنات عجبوا البنات للاسف. بعد كده في النهاية بنكتشف بانه مش البطلة هي اللي بتسرد الحياة بتاعتها، وانما جوزها عن طريق طبيب نفسي بيحكي لها بانه هي من ساعة الولادة حصل لها تحولات، ومن خلال الطبيب النفسي بنشوف برضو مظاهر، من خلال الطبيب النفسي احنا بنشوف برضو مظاهر استباحة النساء بس من خلال زوجته. وان هي مثلا بتقول له مثلا في احدى المقاطع انه الحاجة الوحيدة اللي انا بعرف اعملها واللي انت مخليني اللي انا اعملها هي اللي انا فاتعلم ازاي في حل مسائل رياضية، اللي انا ما باخدش اي مواقف لصالح انا بدي لك كل المواقف لصالحك انت. في النهاية المترجمة منار الديناري قدرت ان هي تنقل لنا ترجمة باسلوب سلس وسهل، وفي نفس الوقت ان هي تحط لنا هوامش تبين لنا فيها بعض المظاهر الاقتصادية. يعني مثلا الواقع بتاع المرأة، مثلا ان هو تجيب مثلا من في جريدة الايكونومست مظاهر عدم المساواة والتفاوت الطبقي ما بين النساء والذكور في الدخل بتاعهم، بس كده. هو عامة فكرة ان القصة تتحكي من منظور راجل دي سمة قررت في كذا عمل ادبي، يعني حتى في النباتية كان معظم تجربة الست اتحكت من منظور رجلين، من منظور رجلين وست، وهنا برضو بتتحكي من منظور راجل اللي هو كأنه قهر وقمع للستات في المجتمع ده، لدرجة ان حتى لو هيتكلموا عن مشاكلهم او التطورات اللي في حياتهم هم هيعملوها برضو عن طريق راجل،
هو اللي هيسمح لهم بده ويسمح بايه. انا هشك بالطبع في موقف ايه اللي شاله الطبيب النفسي، او ايه اللي مرضيش يقوله الاب عشان ما زوج الاخت عشان ما يبينش نفسه شيطان. في النهايه الصوت الستات مقموعه لدرجه حتى بعض وسائل التواصل بتقدر توصل لها هي مقموعه برضه. الراجل هو اللي بيتحدث من خلال الست، مش الست اللي بتتحدث من خلال الراجل. ايوه هو ده المفروض اعتقد الست ان هي الروايه دي نسويه اكثر من النباتيه. وهو ده اللي احنا لازم نفهمه في الروايه دي، بانه اي مساواه هتقوم بيها اي حكومات مش هتبقى مساواه، سواء ان هي هتبقى مساواه شكليه، مش هتبقى نابعه من المجتمع. عشان كده دي الرساله اللي بتقدمها الروايه، انه لازم المساواه، ولازم اي تطور اتجاه نساء المجتمع ده لازم تتاخد من المجتمع مش من الحكومه، لانه ده يبقى اجراء شكلي او تقليل من المساواه دي. بشكل ما انساني. يكونش مجرد قوانين بس موضوعه ومش بتتنفذ او مش بيتعمل بيها يعني. وانه الهيمنه النسائيه كانت برضو بتاع ده ليها وضع ذكوري، يعني النساء هم اللي ساهموا في ارساء الهيمنه الذكوريه. ما زي مش العكس. اعتقد ده بيحصل. ايوه في في تشابه كبير، في دور في سلبي تشابه للمرأة. الفكره اللي انت اتكلمت عنها في الروايه اللي هي كانت الجده، هي شايفه ان اكتر حاجه قدرت توصلها في حياتها 4 رجاله. هو للاسف هيمنه الذكوريه او الكلام ده اللي هي الخطوه الثانيه بعد ما الستات تاخد استقلالها، هي ما عندهاش الخطوه الثانيه او ما بقاش عندها تصور للموضوع ده. في الروايه دي كمان بنشوف ان الرجاله ما عملوش اي حاجه، كل البطولات والانجازات والتضحيات اللي بتقدمها هي بتقدمها نساء. في النهايه الراجل بيقول لك بكل بساطه انا اللي بعمل وانا اللي بعمل وانا اللي معيشك وانا اللي عامل لك كل حاجه. رغم انه كيم جي يونج هي اللي تعبت في كل حاجه في الروايه دي، دي مشكلة. وان هي اللي اشترت البيت الكبير والبيت الجديد مكان البيت القديم. ايوه مشكله متفشيه فعلا. هتكلم عن رواية الأميرة بيري للكاتب هوانج سوك يونج. هو الكاتب مقتبس القصة الأسطورية بتاعت الأميرة المهجورة، كانت البنت السابعة للملك، وهو تخلى عنها وبدأت رحلتها في العالم السفلي علشان تدور على إكسير الحياة. هو برضو البطلة كانت البنت السابعة، وبرضو الأب كان بيتمنى إنه يكون له ولد، بس هي البنت ليها قدرة إن هي تشفي الناس من أمراضهم. فبتبدأ هي رحلتها حول العالم، بتسافر كوريا الشمالية وبتسافر الصين وبتسافر دول تانية كتير، بتتعرف على ناس من ثقافات وجنسيات مختلفة وأعراق مختلفة، بتبدأ إن هي تساعدهم وبتحاول إن هي تنقذ العالم بطريقة ما. الكويس في الرواية إن أنت بتشوف إن البشر رغم إن هم شايفين إن هو كل واحد مختلف عن التاني، إلا إن اختلافاتهم مش جوهرية. أنتوا في الأول وفي الآخر بشر. زي مثلا الناس اللي كانت شايفة سيادة الجنس الآري إن هو الجنس الوحيد النقي وباقي الأجناس كلها أقل منه. في شعوب تانية بتبقى شايفة إن هم أبناء الآلهة. في شعوب شايفة إن هي إن هم شعب الله والباقيين كلهم أقل منهم في الدرجة، هم البشر الوحيدين اللي يستحقوا الحياة والباقيين ما يستحقوش إن هم يعيشوا. فانت بتشوف بقى شخصيات من جنسيات كتير، من باكستان، بتشوف من نيجيريا. ايوه يعني بيبقى شخصيات من العالم كله، كذا حضاره وكذا ثقافه. وفي الاخر الكاتب بيختم بالعالم اللي احنا عايشين فيه ده وصل لغاية فين بسبب التطرف، وان كل واحد شايف ان هو احسن من التاني. فانت بتشوف بقى المآسي بتاعت حرب افغانستان، بتشوف مأساة حرب العراق، بتشوف التطرف الناس، برضو التطرف الجماعات الإرهابية اللي بتبقى واخدة طابع ديني. بس كده. الرواية التانية هي رواية باتشينكو، الكاتبة من جين لي. هي استغرقت في كتابتها حوالي 9 سنين علشان تكتبها. هي المفروض ان ممكن يبقى فيها يعني للوهلة الأولى ان هي بتتكلم عن قصة حب، بس هي بتسلط الضوء عن معاناة الكوريين اللي عايشين في اليابان، لأن اليابان كانت في فترة ما هي كانت دولة استعمارية، هي بتغزو كل الدول المجاورة ليها، فكان منهم كوريا الجنوبية. استعمروها لفترة من الزمن، وكانوا بيهجروا الكوريين يعيشوهم في اليابان، وطبعا كانت المعاملة بتبقى سيئة جدا. وفي نفس الوقت هم اليابانيين كانوا بيتعاملوا مع الكوريين بعنصرية، شايفينهم برضو ان هم بشر اقل منهم، فاللي هو انت السبب في تشردهم، وفي نفس الوقت انت اللي يعني انت اللي بتحاربهم وبتستعبدهم. اللي عجبني في الرواية فكرة ان هي
بتسلط الضوء على نظرة مغايرة لمجتمع الناس كانت كلها شايفاه ان هو مجتمع مثالي، او ده حتى كانوا بيشبهوه ان هو بكوكب لوحده. فاللي هو لا، يعني هو في الاول وفي الاخر مفيش اختلاف بين البشر. يعني المجتمع اللي انتوا كنتوا شايفين ان هو متقدم او متطور او ايا كان، هو كان في فترة ما برضه كان مجتمع استعماري، كان بيستعبد الناس وكان بيقتل ويشرد وينهب ثروات البلاد. فاشل بطريقة برضه. بالظبط، يعني كان مجتمع متسلط بطريقة كبيرة. بس يعني الرواية جميلة جدا الصراحة.